السلام عليكم الدراري، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ رجع لكم زين ريس فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نطلعوا ال rank ديالنا في Clash Squad. غنحاولوا اننا نلعبوا بزاف الجيمات ونحاولوا اننا نلعبوا باحسن اداء ممكن باش نطلعوا للماستر في اقرب وقت قبل ما يتسالى ال season، واخا هو الصراحة باقي ما يتقادى. ما نطولش عليكم بزاف المقدمه، كنتمنى اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر like واشتركوا في القناة ودعمونا، هذا اول فيديو في القناه. وما تديوش على الجودة ناقصه في الفيديو حيت ما عندي ال PC ضعيف وباش ريكوردي بزاف مني فيه qualité بزاف. وما نطولش لكم بزاف المقدمه، تاو الفيديو. هانتوما ب eagle وبتلجا، شوف شنو غادي نعمل فيهم. شو هادو اللي لاعب معاهم خلوني نبوشي بوحديتي، ما نبوشي هنايا وما يبوشي شي رو شي قنبلة. شو واحد فيكم التلجا كلا ها هو انا نجي من هنايا وخاصني يبوشي ولا نعملو شي لعبه ما يعجبوش. واحدة مشات سيرا ما مشاش كوغي فينيشنا ديك الكيلة ديالنا، ماشي مشكل. يعني كاين البوتات وكاين هاد الجوجة ولا ثلاثة اللي لاعبين معاه. الله خوتي منين ها هي مشات. شو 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 شحال مشى ديما ال bot باقي لك جوج معلم واحد ما يسقوش يا رضوى. الله جايس سبولو. انا مدماجي 495 ديك ال headshot اللي جبت اخر بلي والله ما عرفت واش طلعت من هنايا. عندي سلاح هاد القرب وطلع من هنايا، اللي كيجيو هنايا كيجيو باش يكامبرو. يا ربي ما يبوشيوش عليا. هاد التيام كاين حتى واحد ياك؟ لا راه واحد تما كاين حتى واحد. هو شافني يجي عندي بحال حيوان. شو ديك شنو شو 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 انت تجي تبوشي عليا دابا؟ بوش عادي. ايه جوج ليهم يجري المعلم الكرة عاد. شو نوز الامبيون نوقف هنا وما يبوش ماشي انا. ها هو يجي من الجهة. مشى. إيه. طلع. باط باط. عطيني اللوز، عطيني اللوز. WMP مزيان. نعمر الدم ديالي بلاتي. صاحبي ما تبقيت وحدي تيزود جوج. أبا ما عندي راه هو راه واحد شافني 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 شافني. خليه هو يجي، انا والله ما نجي. ال zone ديالي ولا ديالهم؟ ديالهم. يعني بزز مني انا بوشي عليهم. يا ربي بغى يعمل فيها واعر ويجي بوشي عليا. يا ربي هبط متفنش اخر ما فين هو. فو راه هو الضحية بان ما نقدرش نضرب الصراحة. هذا واحد توشة فوق ماشي مشكل. واش واحد ماشي من هنايا ولا والو؟ وها زيد معايا اخي. لا لا هذا ما قولولوش يفوت، هذا هو اللي جابنا ديك ال round اللي حنا غالبينها. فنش فنش فنش. ايه خناس. أوه. كيش ما يجيبش منه شنو عمرو شاف الكيلة. تشو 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 الله يحفظ. هو تشو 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 فو هو برجعو للسلوحة ديالي. طلع درك تقنية يا ربي. طلع فو يا ربي ما يقتلوش، يا ربي ما يقتلوش، يا ربي ما يقتلوش. شو اخرين فو شو مع من لاعب والله يرحم باباك ونشوفو مع من لاعب. خليونا نبوشيو على squad بواحد بواحد انا وهدايا. مشات ال game الاولى ماشي مشكل، ال game الثانية ان شاء الله نعاود. مشى ما فين وما اخرين يا ربي ما يسقوش. طلع هذا بترول والله، هذا ماشي الزيت، هذا النفط. اويلي اويلي والله الا حم طلع. ميمكنش السيرفر PC كامل هدايا. خوتي الا كيعرف شي واحد فيكم شي طريقه باش تطيح مع موالين التليفونات في ال PC قولي لي. بي 40 والله ما كرهت نديها بحق صعيبة. تشو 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 كيش يجمع عليها. تشو تشو مشات. راني متعدين لا وحنا على القرب لا والو، راني لا والو، راني متعدي. واحد يموت هبط. خذ ما ديرونجيناشي. ما عندي كيفاش نفنشو. شوف كيفاش ماشي. شوف شوف كيفاش والله الا حمضوا اللعب. قال لك واحد المثل حد المزيتين العصيريين دليتين. What? Bro, what are you talking about, man? هذا بدري كيوصل عندي، يبدو منين يخرج لي دابا. صافي استسلمت انا قبل ما، والله الا استسلمت. شوف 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 شوف، والله حتى ضبط باب، والله ما عرفت كيفاش مثلو بالحق. المهم مثلو إيه شو واحد والله مزيتين حمطو اللعب. شوف شوف شي يكون عمل لي، شوف شوف شو صعب ماشي هي رجل هي الضغط 3-0، حنا باقي تما بدينا ال game صافي بقى. المهم هي المحاولة، يا ربي ال game ما جا، يا ربي ما نطيحش مع مزيتين يا ربي. او نقز نقز جري جري يا ربي يا اوف. شوف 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 تفو بما عم كنلعبو والله الا بحال هادوما. دابا درت وراها شي عايز كيتو ماما عطاتو التليفون ولا لا PC، نجبروها سرق شي، لا لا نجبرو مشى فين خدام با ولا شي حاجة ولا PC دخل وفتح هذاك، فتح Free Fire، دخل اليوتيوب من كيف تتعلم اللعب في الحاسوب 5 دقائق وتعلم كيفاش ينقز ويجري، او جا بقى عليا بديك ال shotgun صافي. ها هو تبقى حاليا حتى نتفنش عاد يكون مزيت بلاتي بعد من البداية ما نعرف كان مزيت نساهمو في أن يتبان معنا واحد prime 8. هذاك اللي ضربتو مع تقوى ديك خانة هنايا بقيت عين واحد السلاح والله الا شنو كنقولو underrated، كيلقرب البعد السما الارض الماء كلشي كيداماجي بصح. والله الا السلاح هذا احسن من UMP. لا وقيلا عيقت وين هو، شوف فين هو هذا. ويلا عاود زيد الاوائل عاود وغالتي ناعمة واحد شوف فين هو، شوف شفتي وطياها اخر تما نقدر لا طيحت. خاف نبقى عندك اوريون، انا عندي اوريون لا FPS لا aim لا qualité لا الصوت. والله هذا من اكثر فيديو في التاريخ ديال اليوتيوب. تونك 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 سوبر. فين هو هذا اصلا واش كيطير؟ معلم تفوضي على اسحاق المهم ديما الدراري معلم. اقسم بالله ديالي تفو والله حتى ديالي سالينا، كان في بالي واحد اللي باقي تفو. قيل خصني نطلع نتسمى الا ما نطلع يكونوا قتلوني. وا شوف شنو هذا، وا طلع منين هاد الجبر 200 معرضين. ها هو جري جري عاجي بلا عاد في ال serveur فين متلجت zéro kill التليفون ديالي. طلع على الأقل فنشت. لو دخلت عليك بالله هذا اللي فنشني دابا عاد واش ماشي مزيت، وضربني full head الشادو بيبي وتفو ما بيباش هدايا ولا ما نعرف. كلشي عمل له طاقة راس غير طبيعية. في PC نعطيك غير واحد مع تموت reporter هذاك اللي ضدك، بقى غاد reporter أي واحد. علاش 299.99% أنها مزيت. كيما كنقول ما فتحنا ال record نعطي هنا contre بيترول. واحد عاود ما جي عندها يوصل قبل ما نوصل لهنا. يا ربي ما خرجتهاش واحد من هنايا. واي خراج مطر كتكون الطرف مع اليمين كل يبان كل شي واحد. هرب بين غير راسك خراج بار. عملوا شي حاجة اخوتي، عدلوا شي حركه. واحد كيعتقوه واخا كان ميوتين. انتو كيش قتلني؟ لا هذا كان قتلني بالصفار، ما نتيقش. ها شوف شنو، والله الا قتلني بالصفار. كمل هذا الطقوس ديالو. كيفاش تتصوير باللحيه؟ 993. واش كنا كنعملو 993؟ اش طلعت فوق منا كامل؟ والله ما نعرف. المشكل صافي دابا حصلت هنا. شنو هي ديك الكرة؟ ما يبقاش شي كرة ويجي تشوف. ما خصنيش نفضح موقعي باش انا ال zone عندهم هما، خاصهم يزيدو يقربون اجنبي. دابا تشوف هما في راسهم ما كاين حتى واحد هنا، لا ما يبوشيوش. لا لا كاينه خانة، هذا هم قتلوه، ما نبقى واقف هنا نستناو نخرج وما يقولوا قتلوه. هذا كاين ما بقى حتى واحد هنا، يعني منطقيا خصهم يجيو كلشي هنا. لاعب واحد ضد أربعة، فيها شي ace ولا والو؟ سيرتو شافني، شاف مشى الأول. كنت عاد كنرياليزي واحد الحاجة، زعما على shotgun طويل، ماشي shotgun طويل، shotgun جديدة ديك اللي طويلة زعما باش خرجت دابا، باقي عاقلة خرجت قبيلات. واحد صاحبي كيقول لي اسمع شفتي سلاح جديد؟ نعم صافي اخوتي ما عندي ما نزيد.